في ال centre الجديده. كنعطيك R+2، واحد في l'étage، مساحة 74 mètres carrés. ال chambre الاول، تبارك الرحمن تبارك الرحمن، كيجينا بلاكارات MDF coulisse، باب blindé، poignée noire. اخوان، هذه l'entrée، كيجينا باب ديال تركيا. ال chambre الثاني ديال الوليدات، اللهم بارك اللهم بارك. اخوان، عندنا les spots LED، شراجم كبار ديال électrique، تجري 60 على 60، تبارك الرحمن. انا صراحة كيعجبني هذا الصالون الكبير كبير وكبير ومهوي ما شاء الله. جينا بالشراجم كبار و les spots وال LED والفوله ديال الاخوان. الحمام الاول جينا من الجليج من الفوق حتى السقف. الكوزينة يا لالا اللي كتجينا ب les tiroirs الفوق والتحت، الشوكولات كحل حبيبي، la hotte، plaque، الفران. المساحة الاخوان 74 mètres carrés، والثمن اللي كيبقى خردوري طبعا 55 مليون، négociable. اعانكم الله في فيديو جديد.